خال. يا هلا مرحبا. اوه الحمد لله على السلامة، ما تشوف الله شر. يسلمك بعد عمري والله شربايك. العظيم حرام والله صوتك رايح كلش مرة واحدة. اي والله خالي تبي الصدق والله العظيم يعني انا حيل تعبان. تعبان؟ انا عقرب. رب الكعبة تعبان صدق انا ما إيه، ما يخالف انت تعبان وانا حي يلا. وانا عقرب. اسكت اسكت. يوم الحظي. هلا. دقيقة وبيك ها؟ ديك ولا ديايه؟ يا جماعة تحمدوا حق ولد اختي فهد، مريض تعبان، اطلبوا له الشفاء، لنا مريض تعبان والله العظيم، وانا خاله موجود. يا جماعة شلونكم الحين؟ زينين مو زينين؟ خالي هلا. بعد ويك الكاميرا ويك عود. شوف احترم نفسك ورب الكعبة الشطك في العقل. يا جماعة صدق والله انا المزيون ولا فهد مزيون؟ شوفوا انتوا خدعتنا. لا خالي مو حلوة. ها؟ مو حلوة خالي. لا والله. والله كأنك قد فذر. ام كلثوم. لا والله خالك روح له. شلونكم يا الربع؟ زينين مو زينين؟ انا يا فهد ولد اختي طلعني من طوري ورب الكعبة، انا بنحاش خلاص ما قاعد والله. افا ليش؟ لا ايه ما يخلينا ناكل والله العظيم. انت مو كيف؟ ايه بالعافية. يا اخي شو الاغنية اللي حاطها لي؟ مو زينة ورب الكعبة. حطي اغنية حلوة. ها؟ حطي اغنية حلوة. انت اغنية خوش اغنية والله العظيم. على كيف كيفك؟ والله بتحط لي؟ اي والله العظيم تستانس ترقص بعد. يلا حاضر. يلا صار. يلا عمري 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 عمري. ها دقق. والله هذه الاغنية والله واحد خل يستانس بدنياه، شنو هذا زين وهذا مو زين، كله زين زين بزين بعد عمري والله العظيم ما عندنا شيء. نرتاح يبا بدنيانا خل نستانس. اي والله يا صاجة يا صاجة ما انت صاجة يا صاجة ويا.